مثلا خالتك كتقول لك اجي مرحبا بك، راه دايره العرس لولدي ولا دايره العرس لبنتي، كتقول لها فين دايرين ان شاء الله، امتى دايرين العرس ان شاء الله، مرحبا، كتقول لك ديروا مثلا السبت القادم في قاعه الافراح الفلانيه، كتقول لها الحاجه وكي غديروا، طبعا كترشم كتقول الحاجه وكي غديروا العرس زعما في القاعه ويعطوكم بلاصه الصباح للرجال العيالات وفي العشيه ديروا، تقول لك لا راه مخلطين والحاجه تخلاط، وحنا زعما كنقول لكم هذا الشيء القضيه فيه شويه كذا، لا واش دايرين ان شاء الله، شنو البرنامج شنو فيه، لا راك عارف راه الدراري بغاو ينشطوا الليله، حاج على الراس والعين، الله يكمل بخير، الله يثبت الغرس، اللهم اغفر لنا ولكم، راه هذيك المساله راه ما نحضرش لها. اجي عندك الوالد يقول لك خالتك هذه اختي وكبرتي بها، نقول لها نكبر بها هي نصحها، هي نكبر بها، اما نمشي معاها في الخط ديال المعصيه هذا مما لا يليق، باش الناس ما يقولوش هذاك راه شاد فينا وباغيها غير السبه باش ما يجيبش الكادو وكذا، سير سيدي انت سبق الفرح بليله، سي دايرين هما العرس نهار السبت، سير انت نهار الجمعه ودي معاك الهديه، ودخل وجلس وسلم عليهم وفرح بهم وقول لها انت الهديه والله يكمل بخير، غير باش ما تقوليش راه القضيه عندها علاقه بك ولا عندها علاقه بيا، القضيه عندها علاقه برب العزه والجلال.